السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم متابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في قناة عالم الزراعة المختلفة وفيديو جديد. اليوم سنتجول في أحد بساتين البرتقال. طبعا البرتقال أكثر من نوع، البرتقال أبو صرة، طبعا برتقال أبو صرة اللي بيحكوا عنه أبو صرة اللي بدون نوى، وفي برتقال اللي بيحكوا عنه شموطي للعصير، وفي البرتقال الفرنساوي الحلو. طبعا البرتقال الفرنساوي طبعا حلو، ولكن حبه صغير وبذور، في بكون بذور كتيرة. طبعا هذا البرتقال برتقال أبو صرة كما تشاهدون. طبعا السنة ما شاء الله ثمار وفيرة. طبعا هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن أعجبكم الفيديو اشتركونا في القناة وفعلوا لنا زر الجرس وشاركوا الفيديو مع أحبابكم وأصحابكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.